نورنا يا باشمهندس. ربنا يخليك يا رب يا باشمهندس. حضرتك عرفتنا منين بقى؟ من على الفيسبوك. من على الفيسبوك. اتفرجت على الفيديوهات كلها؟ تقريبا. ايه اللي عجبك او ايه اللي لفت انتباهك؟ ان انت بتتكلم زينا. فيها وضوح صح؟ في امانه، في صدق في الكلام. يعني ما فيش اشتغاليه صح؟ ايوه هي دي بتبقى اهم حاجه. ما ده اللي انا حسيته. هو الزبون عايز ايه؟ يعتبر ان العربيه دي بتاعتي. صحيح. عايز يشوف ان هو هيستفاد ولا لا، هدفع فلوس مقابل استفاده ولا لا. يعني انا بقولها تاني دلوقتي ان شاء الله ما يسرحش تاني لمده سنتين. ليه؟ لان صلاحيه الماده سنتين. مش هقول لك مدى الحياه لان انا مش هعيش مدى الحياه اصلا. صحيح. فاهم قصدي؟ الكلام طالع موثق من اللي انا بقوله. تاني حاجه يختفي بنسبه 80% 70% للشرخ الواحد. هيبقى اثر، بس الاثر ده مش هيشوفه مرور ولا لجنه ولا فحص، ومش هيضايقك في سواقه. انت كده اعتقد مش هتعوز حاجه تانيه. يعني ايه؟ انا بصلح في الاول والاخر. لكن في ناس تيجي تقول لي انا عايز اخفيه خالص، اقول له غيره. طالما عايز تخفيه خالص غيره، بس تلاشى بقى الملصق الالكتروني. لازم تروح تغيره، مفيش حاجه اسمها يتشال ويتحط عشان الناس مفهومها غلط. الحاجه الثانيه لو الازاز اصلي مش هتلاقي التركيب ده كويس، عشان الازاز لو مش متركب كويس بيشرق لوحده بينزل ميه من السقف، يصفر من الهواء. في 3 عيوب لازم تلاقي عيب فيهم، الا ممكن يبقى بعد شهر بعد سنه. ما اقدرش اقول لك امتى بالظبط برضه. ممكن تقول لي ان الشرخ ده بقى له سنه كده، اقول لك ممكن يفضل كده، ممكن في يوم واحد تلاقيه سرح جنب الاول لاخر. بس الواحد بيحاول يكون في مصداقيه شويه، وبنصور كده وان شاء الله بعد ما نخلص نصور تاني وهتقول رايك ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده جيت للباشمهندس اسامه عشان سوري الباشمهندس اسلام عشان الازاز، وكان الازاز عندي شرخ جامد هنا. هو بقى هينزل لكم الصوره قبل الاصلاح وده بعد الاصلاح. بسم الله ما شاء الله، يعني النتيجه من الشرخ اختفى بنسبه عاليه جدا. بجد انا بشكره وتستمرين.